مساء الخير ومرحبا بكم في برنامجكم الإذاعي ساعة مع أحمد. هنا وراكم أحمد في قناة صوت المقيم لا فوس ديال ريسيدنت. فات لينا تكلمنا على أهداف وفقرات هذا البرنامج وما فيها باس إلا نذكروا بها. الهدف الأول هو ربط علاقات طيبة ثقافية ما بين المغرب وجارته إسبانيا، إيجاد حلول المشاكل الاجتماعية وديال الهجرة. الهدف الثالث والأخير كيتجلى في التعرف على القريب على الثقافتين الإسبانيتين إلى آخره، والمسموح به في المشاهدة يعني الصور ديال المغرب وثقافته وأكلته وجميع ما كيتعلق بالثقافة المغربية، وفي نفس الوقت الثقافة الإسبانية لأنها غنية وعندنا معهم علاقات طويلة بزاف. فلهذا اليوم غيكونوا عندنا ضيوف من الطراز العالي، غيكونوا عندنا واحد جوج ضيوف من الطراز العالي. انا ما غاديش نفصح بهم دابا، ولكن غنحاولوا نعطوا شي شويه على المعلومات على الضيوف ديالنا. الضيفه ديالنا الاولى، وبمناسبه اليوم العالمي للمراه المغربيه، اليوم كنستضيفوا واحد الفنانه وواحد الرياضيه اللي ما كيتذكروهاش المغاربه بزاف، ما كيعترفوش بالفنانه القدام لانه الماضي كيبني الحاضر، ولان التاريخ كنتعلموا ليه باش نواجهوا المستقبل. هاد الضيفه بالنسبه لي بحال وحده من العائله عندي، كتعترفني حتى هي بانني بحال وليدها، واحد من وليداتها، وحكات لي القصه ديالها وحكاتها الاصدقاء ديالنا وتعاوننا معها باش تكون عندها الكتاب ديالها. هي اليوم عندها اول كتاب اللي غادي نوروه لكم دابا، ديال فاطمه بوستة. فاطمه بوستة اللي تكلموا عليها قليل، تكلموا عليها كثير في اوروبا، ولكن في المغرب تكلموا عليها قليل. قصتها خاصها تدوز في الافلام، خاصها تدوز في الشرائط، خاصها يتعلموا منها. فلهذا احنا ما غاديش نطولوا بزاف حتى تعرفوا عليها هي شخصيا، تكلمنا على الحياه ديالها، ولكن ما فيها باس نسميو الحلقه ديالنا اليوم بمدرسه الحياه. الحياه اللي كنعيشوها راه مدرسه. ومعنا بالمقابل واحد السيد ثاني من اسباني ولكن عاش في المغرب. هذا هو الهدف ديال البرنامج، دائما كنلاقيو جوج الناس من ثقافتين ولا من دولتين، المغربيه والاسبانيه، المملكتين. معنا ثاني بيدرو بيسكايينو، كيفاش بدا وكيفاش خلق في المغرب وكيفاش وصل بالجهود ديالو بشويه بشويه وبمعاناه. وملي سمعت هو القصه ديالو لا اله الا الله. فلهذا اليوم الحلقه غتكون سبيسيال كما كيقولوا، حلقه ممتازه بالنسبه لي انا 100%، لاننا كنستضيفوا مدرسه الحياه. هما تعلموا في الحياه، المدرسه ديالتهم كانت هي الحياه، مع العلم ان المدارس مهمه والمعاهد مهمه، ولكن مدرسه الحياه كنظن هي. وغادي ناكد لكم اليوم بانه مدرسه الحياه هي اللي كاينه. فلهذا اول مره بغينا نعرفوا شويه على لاله فاطمه بوستة. لاله فاطمه بوستة تزادت في سيدي فني اي تباها 1954 38 35. من الاحسن لاله فاطمه تقول لنا العام فاش تزادت وفي يعني في الشهر وهي ذاتها ما حد حضر معنا. شكرا لاله فاطمه الحضور ديالك معنا في هذا البرنامج، بصراحه والله الا حنا فرحانين باش غادي نستمعوا لك ومع الجمهور ديالنا المحترم غادي يسمع قصه حياه، مدرسه الحياه. لاله فاطمه عرفينا براسك اكثر الجمهور. انا فاطمه بوستة، وتزادت في سبيطال جينيرال ديال ميليتاري اسبانيول، العسكر اسبانيول، على حسب عمايمي وخوالي كلهم كانوا في العسكر اسبانيول. تزادت في سيدي يفني، ولكن
كبرت في يتبع عمران في الشر ديالنا. هذاك هو التشر يدباها يتباها يدباها يتباها. يدباها في يتبع بعد عمران. لما قريت انا الكتاب ديالك عرفت بانه الوالده ديالك توفات ملي كانوا عندك 3 شهور ولا 7 شهور 7 شهور. وشكون رعاك لاله فاطمه؟ مرة مرت جدي، مرة عمتي، مرة خالتي، مرة اللي كتعيا بيا كتسيمني الاخرى. ياك وعملت هيدا شي 4 سنين ولا 5 سنين. كنخرج نرعى ونخرج نجيب الحطب باش يطيبوا هذا. لا البنت بلا ام كتربى مكرفصه. يعني ملي رباوك جدك والعائله كامله تقريبا، الوالد ديالك فين كان كيتواجد ديك الساعه؟ كان في اسبانيا، هنا في اسبانيا. كان في السيركو. كان خدم في السيركو. كان في السيركو. اذا كان كيصيفط الفلوس، كيصيفط هذا، ولكن المقابله ما كايناش. عملت 6 سنين بديت كنخرج برا نرعى الغلام ونرعى المعاز ونرعى. وفي ديك العهد هذاك الدنيا ماشي بحال دابا. ديك الساعه كان الديب وكاين الضباع وكاين. واخا لاله فاطمه، دابا باش نعرفوك والسي بيدرو تا هو يعرف عليك اكثر، بغينا بحال نلخصوا واحد المرحله في حياتك اللي كانت مهمه، هي ملي من بعد مشيتي مع طون اونكل، يعني مع عمك. مع عمي. مشيتي مع عمك باش خصك تمشيو عند الوالد ديالك. كان خصك دوزي الحدود ديال فرنسا وتعاودي دوزي الحدود الثانيه ديال فرنسا باش تدخلي لاسبانيا، لان الشمال المغرب كان مستعمر فرنسي اسباني. ووسط المغرب كانت فرنسا والجنوب كانت ثاني اسبانيا. كان خصك دوزي 3 الحدود. في هذه المرحله كامله شحال ديال الوقت باش هاجرتي انت وعمك باش غتمشي لطنجه؟ يعني دزتي على الرباط على ما قلتي لي. خرجنا من سيدي فني وصلنا واحد الشهر ما عرفتش سميتو، بايتين تما. غير هيدا على برا بالحق. الناس زعما عطاونا الماكله وعطاونا واحد الحصيره نفرشوها نعسو عليها. ولا غدا شبرنا الطريق ووصلنا تيزنيت. وتيزنيت تما واحد ولد خالو دبا عسكري بالحق باش يدخلنا هيدا بلا ما يشوفنا حد. ما المهم هذيك المرحله هذيك اللي حتى وصلتوا فيها لطنجه شحال كان ديال الوقت؟ 20 يوم 30 يوم باش وصلتوا لطنجه؟ كثار شي شهر ونص باش توصلوا تمشيتي عند باك تعيشي معاه. غير على رجلنا. كنمشيو بالليل وكنتخباو بالنهار لانه كان استعمار. من تيزنيت الفوق فرنسيس ومن تيزنيت لتحت اسبانيول. وإلا شبرك العسكر راه مشيتي في يعني دزتي بحال دزتي من جوج الحدود. ملي وصلتي عند باك تقريبا ديك الساعه وشافك كان خدام هو في السيرك في طنجه. جينا ومشينا دقينا على الدار، قال لك ما هوش هنايا. مشينا بدنا عند شي ناس. كان الباشا ديال تطوان عنده الحفله العرس د ولدو ولا شي حاجه مشاو يخدموا له. الوالد مشى يخدم هو الجماعه هو ذاك الجروب ديالو باش يخدموا. حتى غدا ما يجينا. دخلنا البيت جالسين 8 ولا 9 الرجال. شكون هو باك؟ قلت لهم ما نعرف، ما كنعرفوش. عاد هو ناض وجري ودرعني وبقى كيبوسني ويبكي وهذا. وهذيك هي البدايه ديال الرحله ديالك في عالم السيرك. يعني انتم باش بديتوا في الاول ولاد حماده موس. كونسي ولاد حماده موس. كومون ولاد حماده موس. Les acrobates. الحلقه et tout ça. Sont les premiers acrobates au Maroc. En quelle année vous avez quitté Sidi Fni? Je me rappelle pas. J'avais 7 ans. 7 ans. Et vous êtes né en 35, en 42. 42. يعني في 1942 خرجتي انت من سيدي فني. لاله فاطمه، داكشي اللي شفت عليك واللي عاودتي ليا واللي قريت عليك، المستمع ما غيقدرش يسمع كلشي، ولكن المهم عندنا هو المرحله الاولى ديالك ملي كنتي صغيره، والمرحله التاليه هي ملي دخلتي السيرك وتعلقتي بالسيرك. بديتي في السيرك من النهار الاول اولا كانوا يعطوك شي اشغال اخرين؟ لانه كنعرف ان النظام ديال السيرك كيكون فيه كل اختصاص، كيكونوا المجموعات وكيكونوا الناس اللي كيديروا لي سيرفيس مثلا الخدمات اللي كيشطبوا واللي كيبيعوا بيبا واللي كيبيعوا. انت فين من عالم بديتي في السيرك؟ بديت في لاكروبات ديريكتومون.
على حسابياش واحد 6 شهور أو لا 7 شهور كان كيعلمني واحد السيد كان حتى هو أكروبات قبل، سيد كبير يعيطوا له با عباس الله يرحمه، با عباس هو اللي كان كيدربني. بعد ديك 6 شهور اللي بديت كندرب وهذا فيه غادي نخدم أول مرة في عام 1947 جا محمد الخامس الله يرحمه من طنجة، وقال لك خصهم يعني الجروب يخدم في هذا ديال مرشان، كامبو د الكرة د مرشان من سيدنا. وكاين الولد صغير اللي نورمالمون كيطلع لي بيراميد، حيت خص ديما شي حد صغير اللي كيطلع لي بيراميد. ما جاشي جاب با داني انا، ما خلاونيش ندخل، قال لك لا البنات ممنوع النساء وممنوع البنات. ومشيت قطعت الشعار وقطعت كل شيء وعملت اللباس ديال هذا ودخلت. بيدرو كيضحك لنا وفهمك شنو باسكو قلتي. سيكسي لا فيغيتي. كومبرون لا. ولكن يعني الاحتراف، امتى احترفتي ودخلتي للسيرك؟ شحال كان عندك ديك الساعه باش دخلتي كمحترفه وبديتي كتخرجوا لاوروبا؟ شحال كان عندك ديك الساعه؟ شي 8 سنين. 8 سنين. 8 سنين. 8 سنين اكروبات. ولكن ديجا انطريني. ديجا انطريني. يعني ديك العامين ديال التدريب. عامين ديال انطرينمون. باك ما كانش معلم ديالك؟ كان لا. عندك معلم اخر؟ معلم اخر. واش كان سميت هذاك السيرك ديك الساعه اللي كنتو كتخدموا فيه في طنجه؟ خدمنا مع السيرك عمار، خدمنا السيرك مع عمار. هو اللي نعقل عليه. دي سيرك اسبانيول. كان الوالد ديالي كيعمل ريسبونسابيليتي وكيجيب السيركويات من المغرب. هكذا. كيجيبهم من اسبانيا. يجيبهم من اسبانيا. من البرتغال حتى هو كنعقل على من البرتغال. كانوا دي سيرك كيجيو من البرتغال. يحصر على السيرك. يحصر على السيرك. ملي كان كيجي السيرك للمدن كانت الاحياء كامله كيمشيو يديروا النوبه باش يتفرجوا في السيرك. كانت كتكون عطله ان جور فيريي. ملي كيجي السيرك لافيل كان كيديروا جو فيريي، كلشي الناس كيجلسوا من المدرسه باش تجيهم النوبه ديالهم يدخلوا للسيرك. يحصر على السيرك. يعني قبل ما نطلع لاوروبا عملنا تورني في المغرب والجزائر وتونس. من بعد ولينا كنا في كازا. من كازا جينا للرباط، وفي الرباط عيطوا لنا من القصر سيدنا. عملنا 3 أيام في القصر لعائلة الملك. ما شفناهم، هما شافونا بالحق، حنا ما شفنا حتى واحد. يعني كاين واحد هذا سبيسيال العائلات كيتفرجوا هذا. دوزنا 3 أيام في القصر باش عطيناهم. مورا داكشي جينا هنا لاسبانيا. اغلبيه كنا هنا في اسبانيا. كتخدموا هنا في اسبانيا. مور داكشي عاد بدات كتعرف يعني لو نو كيطلعوا داكشي بدات الشهره ديالكم. بدات الشهره. مشينا لانجلترا، من انجلترا مشينا لالمان مشينا للروس. روسيا دوزنا فيه واحد ما عندنا. واحد المعلومه لاله فاطمه، بوستاره كتكلم 5 ولا 6 اللغات؟ 8 اللغات. 8 اللغات. وي لونغ. J'ai jamais été à l'école. J'ai su lire et j'ai su écrire. وي. كنأكد لكم بأنها كتكلم 8 اللغات، لأنه تكلموا مع الإخوان الإنجليز دابا اللي كاينين معنا لي تكنيسيان كيتكلموا هما انجليزا وتكلموا معاهم. وكتكلم بالفرنسيه كنعرفوها، كتكلم بالاسبانيه كتكلم. هذا الشيء متاكدين منه. ايوا فين؟ في مدرسه الحياه. صافي انا عمري ما مشيت من المدرسه. دابا غادي نستراحوا شويه، غادي نسمعوا شويه الموسيقى باش شويه الموسيقى ومن بعد نعاودوا باش نتعرفوا على سي بيدرو فيسكاينو.
Sidi Pedro, yo llamo siempre mi amigo Pedro, mi querido amigo que le conozco hace muchos años. وبيدرو كان صديق ديال العائلة ديالنا هنا في المنطقة، وصديق ديال العائلة ديالي في المغرب في مدينة أسفي، وبالضبط سيدي محمد بنيس اللي هو كان صديق ديالو في مدينة أسفي. هذا هو المعرفة ديالي على أستاذ بيدرو. أستاذ بيدرو حتى هو بحالو بحال فاطمة بدا الحياة ديالو في المغرب وتزاد في سوق الأربعة الغرب. زيت في الرباط. زيد في الرباط، ولكن كبرتي في سوق الأربعة الغرب. كبرت في سوق الأربعة. وانتم كتسمعوا كيتكلم معنا بالعربية. كبر في سوق الأربعة الغرب، ذلك لأن الوالد ديالو ولا فامي ديالو كانوا كيشتغلوا تما. وبيدرو حتى هو بدا في الدراسة ديالو في سوق الأربعة الغرب وكمل يمكن في الرباط. وي في قنيطرة. ومن بعد كملتي في الرباط. يعني الابتدائي في سوق الأربعة الغرب والإعدادي والثانوي في القنيطرة، ويعني في السلك العالي في الرباط. سي بيدرو حتى هو سمينا عليه حتى هو هذه مدرسة الحياة، لأنه ملي كيعاود لينا على كيفاش بدا حتى ولا واحد الانتربرونور، واحد المقاول كيشتغل على النيفو ديال اسبانيا، على اوروبا، على امريكا، على افريقيا، على اسيا. شركته وصلت للحد في الكوميرس انترناسيونال، ولكن من قبل داك الشيء كان اشتغال وكانت معاناة هو، وكان يعني محارب بحال شي انسان محارب. بدات هو كيتحارب كيما لا فاطمه بدات. هذا هو نقطه الالتقاء اللي عندنا ما بين هاد الشخصيتين. وحنا دابا باش ما نكثرش عليكم نصنتوا لبيدرو يتكلم بالفرنسيه، وهذا المغاربه كيتكلموا بالفرنسيه 90%، وكيفقول حتى اللي ما كيتكلمش كيفهم. فلهذا بغينا نسولوا حنا بيدرو يحكي لنا شويه على البدايه ديال الحياه ديالو، البرينسيبيو دي تو فيدا en Marruecos. Mi vida de jovencito muy mala. Perdí a mi padre con 2 años. Et... Tu peux parler français. D'accord. Orphelin de mon père à 2 ans et de ma mère à 7 ans. C'est une sœur aînée qui nous a élevés. On a eu du mal à étudier puisque nous étions très pauvres. Et je m'étais promis de faire un maximum pour devenir riche un jour. Ça a tardé, mais grâce à Dieu, je le suis devenu un jour. J'ai étudié donc à Souk El Arba, l'école primaire, la secondaire à Kenitra, après à Rabat, où j'ai travaillé beaucoup la nuit pour étudier. J'ai enseigné pendant 3 ans dans un collège professionnel. Comme je n'étais ni marocain ni français, je ne pouvais pas être titulaire. Je suis donc parti travailler dans les mines et dans les travaux publics. Je me suis fait une situation dans les travaux publics. J'ai créé une société qui est devenue très importante, mais mes associés m'ont balayé. Je faisais confiance aux gens et pour moi, la parole valait plus qu'un écrit. Et ce que j'avais parlé, pour moi, c'était comme si ça avait été fait devant un notaire. Et eux, non. Ils ont profité justement de ce manque d'écrit pour me... On avait réussi à avoir un avion, 11 places, beaucoup de camions, beaucoup de dumpers, beaucoup de tracteurs, tout ça sur le barrage de Meshrak Lila. Je m'étais spécialisé dans les barrages. J'ai fait Meshrak Lila, Meshra Oumadi, Beni Louidan, le barrage sur l'Oued Bet et à l'Oued Ziz. L'Oued Ziz, c'est là où je suis resté le plus longtemps, 5 ans. Comment? Que je connais le Maroc? Très. Si
Je vous ai demandé quand vous avez quitté Sidi Ifni, parce que je suis allé à Sidi Ifni, je devais participer à la construction du port de Sidi Ifni. Ah ouais. Et du port aussi d'El Ayoun. J'ai pas eu de chance. Là, à El Ayoun, c'est quand tout était bloqué, on ne pouvait pas circuler à cause du Polisario. Alors, je devais fournir le ciment par bateau à proximité de ce qui est devenu le port. Alors, nous avions tout un système. Lorsqu'on l'a mis au point, le roi Hassan II a débloqué la route. On pouvait prendre la route par convoi, avec les militaires devant, les militaires derrière. Donc, interdiction complète d'importer le ciment. Donc, tout ce que j'avais travaillé est tombé à l'eau. Sidi Ifni, on m'avait demandé de faire les tétrapodes. Il y avait deux sociétés qui avaient le contrat, et moi j'allais faire sous-traitant pour la construction des tétrapodes. À un moment, le français d'une des deux sociétés m'a dit, bon, il faudrait que Haj Lotfi donne son accord, parce qu'entre nous, nous avons un accord. Les travaux de sous-traitance devaient être acceptés par les deux. Peut-être que Haj Lotfi voudra faire les tétrapodes. Je suis allé voir Haj Lotfi. J'ai dit, voilà, je vais avoir besoin de ton autorisation pour faire les tétrapodes. Est-ce que tu vas permettre à ton associé de le faire? Il me dit, tu n'as pas honte de me demander ça? Je dis, honte, pourquoi? Elle dit, avec tout ce que nous nous connaissons, ce que nous nous apprécions et tout ce que tu m'as donné jusqu'à présent, tu crois que je vais... إذا كانت عندك علاقة طيبة مع سي لطفي. J'avais beaucoup de... Oui. J'ai connu Lotfi, il était rien du tout, et je l'ai aidé à monter. Et quelques années après, c'est moi qui lui ai demandé de m'aider. Ouais. Et c'est pour ça qu'il a dit... بالمناسبة سي بيدرو، أنا كنعرفك بأنك كتفهم ليش كنقول بالعربية. كان عندك علاقة دي غولاسيون مزيانة مع لطفي ومع بزاف مع الحاج عمر نصبلاصة على ما سمعت. Avec Nosblassa, pour moi, c'était comme si ça avait été un oncle. Ah oui. Ah oui. Quand je parlais de lui longtemps après sa mort, j'avais encore du chagrin. Ah oui. كان صديق ديالك. Nosblassa, j'allais le voir tous les jours à 7 heures du matin. Et il me disait, toi que je ne paie pas, tu viens à 7 heures, et ceux que je paie, ils viennent qu'à 9 heures. Des fois, il montait dans ma voiture pour gagner du temps et parler, et son chauffeur nous suivait avec sa voiture. Ou d'autres fois, il me dit, bon, ben, viens ce soir manger, et on discutera ce soir. كانت علاقة ديال فخير. Oui, هذا هو علاش احنا استضفنا سي بيدرو، لانه عنده علاقه طيبه مع المغرب وعلاقه حميميه مع ناس المغرب. وبيدرو انا كنعرفو قديم، هذه تقريبا واحد 11 12 باش نتعرفوا، باش حنا كنعرفوا بعضنا. بيدرو دائما كان المكان المفضل ديالو العطله هو المغرب. فيما قلتي ليه اوروبا كامله كيعرفها، امريكا كامله، ولكن المكان المفضل ديالو اللي كيجروا الحنين ديال الطفوله ديالو وديال العطف وديال الاصدقاء، دائما كيقول لنا بيدرو المغرب. فلهذا حنا بغينا نربطوا هذه العلاقات ديال الصداقه، ويعرفوا المغاربه الشعب المغربي بانه الشعب الاسباني راه هو اقرب شعب ليه، هو الثقافه الاسبانيه والشعب الاسباني. عندنا علاقه ديال تفاهم كبيره، ولو ان اللغه عائق، ولكن كنظن من هنا واحد شويه ديال السنين، يعني واحد 15 عام ولا 20 عام غادي يتحول هذه المغرب تولي يتكلم غالبيته بالاسبانيه، يعني مع العلم ان المغرب كيتكلم العربيه هي لغتنا الاولى، ولكن كاين واحد الميل كبير للغه الاسبانيه وفيه شويه الحنين، يعني فيه الحنين. وحنا بغينا نطوروا هذه العلاقه هذه، يعني العربيه في اسبانيا الاسبانيه في المغرب. هذو لغتين اللي خصنا نداولوهم حنا بجوج ما بين الاخوان. نعاودوا نصنتوا ثاني شي موسيقى. لكن نسقسي ¿Conocías a un tal Manolo que tenía una fábrica de pescado en la playa en Sidi Ifni? No. A Sidi Ifni iban nada más que para ver lo de la obra.
No me he Ah. quedado mucho tiempo así de No final. había una fábrica de pescado Sí. mismamente en la playa. No, no. Creía que lo había conocido, era No. un buen hombre. Eh, Me salvó una vez. ¿Le salvó? ¿Por? Quería nadar y no sabía nadar y me ahogué. Si no fuera por él estaría muerta. سيدي فنين آه. دابا غادي نعاودوا ننتقلوا ثاني باش نشوفوا بعض الصور اللي رسلوها لنا الاخوان وبعض اصدقاء البرنامج اللي رسلنا صور من المغرب العميق ومن جنوب المغرب وشماله. انا كنشكرهم بالاسماء ديالهم كاملين. معنا هما السي عبد الهادي بن حدو من مدينه الدار البيضاء، معنا عائله قنبوع من اسفي، مثال الزيادي، شكرا لي الناس تاني ديال تطوان، السي خالد، الناس ديال الرباط بلغيتي، مولاي رشيد، مولاي علي، مولاي هشام، جوق، شباب الاندلس، كلهم هاد الناس كيغنونا بصور وكيغنونا بفيديوهات ديال المغرب الحبيب. ودابا غنتوقفوا شويه وغندير واحد ستوب شويه باش نصنتوا الموسيقى ونشوفوا صور. نعاودوا نرجعوا لبرنامجنا ولاله فاطمه نعطوها ثاني، بغينا منها ثاني نسمعوا واحد المرحله اللي مهمه في الحياه ديالها، وهي المرحله ديال العالميه. يعني ملي وصلت، ملي ولات كتشتغل في السيرك، يعني
في شركات كبار اللي غادي نديروا الصور ديالهم ديال هذاك لي دوكوميون ديالهم. وبغينا نعرفوا في يعني المحطه اللي جلسات فيها لاله فاطمه بزاف وخدمات فيها، يمكن هي انجلترا انجلترا وامريكان. وامريكا. امريكا شحال من سنه جلستي في امريكا؟ 8 سنين مع رينغلين برودرز، اكبر سيركو في العالم. رينغلين برودرز بايرمان بايليس. هذه شركه سيرك. كانت هي اللي كنتي انت كتشتغلي فيها 4 سنين. فين خليتي ولادك ديك الساعه؟ انت كانوا عندك 4 الاولاد؟ لا، عندي 3 الاولاد. ديك الساعه حيت انا في انجلترا عطاوني مربيه، انا باقا صغيره، كانوا بغا يزولوا لي الدراري بغاو يديوهم. جيت انا قلت لهم لا غديو ولادي، ديوني حتى انا، ما يمكنش غتمشيو تديو لي ولادي. قال لي لا ما بغيتيش غنعطيوكم مربيه بالحق خصك تخلصها. قلت له واخا عطيوها لي مخلصه. هذاك الشيء علاش يعني مربيه بقات معايا حتى هودوا المغرب. انا ديتهم من المغرب باش يتعلموا العربيه، ما كانوش كيعرفوا العربيه غير الانجليزه. ديتهم من المغرب، دخلتهم المدرسه تما وشريت الدار. جالسين في الدار ديالهم ومربيه الانجليزه معاهم، كديهم المدرسه وكتجيبهم هي اللي مقابلاهم. وفي امريكا تما لم تعرفتي ما عم تشتغلتي ربما ديك الساعه؟ لا، عن داك الشيء كيجيب الكونترا، يعني ما كيجيو لي ديريكتور كيشوفوك كتعجبهم كيعطيك لو كونترا اشتغلتي مع شي ناس مشهورين ديال ذاك الوقت؟ اكبر سيركو اللي كاين في العالم رينغلين برودرز. اشتغلتي فيه اكبر سيركو اللي كاين. كاين. شنو كنتي ديك الساعه؟ اكروبات؟ جيتي انجاجي كوم اكسترا. اكسترا يعني صافي دير خصك تعمل اي حاجه اللي قالوا لك. لا ريبيتيسيون طول لي جور، كل نهار خصك تدرب. اليوم تدرب مع الترامبولين، غدا تدرب مع الترابيز، بعدو تدرب مع لي زيليفام. كل نهار تدرب مع واحد باش اللي مرض كديبلاسيه. اي واحد نيمبورط هو الاكسترا، فهمتي؟ هذاك هو اكسترا، يعني كتدرب كل نهار تدرب مع واحد، كل نهار تفادي واحد باش اللي كيتحمرض كتعمل تشبر الموطع ديالو. وكان اشتغال كثير، كتخدموا بزاف السوايع باش تدربوا، كان تدريب كثير الصباح كامل. الصباح كامل. في العشيه في العشيه كتشوف باش كتعرف شنو كيعملوا. كتجلس كتفرج في السير كامل، كتشوف اي نمره وكتقيد داكشي اللي كتشوف باش كتعرف. وعاود تشتغلي تشتغل ثاني ملي كتجي ثاني الدور ديالك. لا با دو سا كنا كنعملوا يعني كاين كساوي طوالين ديال هذا، كنعملوا الفينالي ونعملوا كتجي لانتراك تعاود كنعملوا واحد ديمونستراسيون ديال لي شفو وداكشي ديال مزيان. هذيك المرحله ديالك يعني انجلترا نفس الشغل يعني في الانجليز حتى هي؟ لا في الانجليز لا، في لا تروب. في لا تروب. انت كتكوني عندك دور في لا تروب. انا لا سي ما لا تروب عندي معلومات بانك كنتي كتسوقي، كنتي شافه ديال الجروب في السيرك تما، وانا شفتها في الكتاب ديالك. وكنتي كتسوقي حتى للرميك لي غمارك هذاك اللي كارافان يوتوبوس، كتسوقي كلشي. هاد السيده راه ما قرات حتى في المدرسه باش كنقولوا الحياه مدرسه. هاد السيده راه ما قرات حتى المدرسه، دارت كلشي وكانت مديره ديال الفرقه ديال السيرك. هذا عظيم. باش المراه نبقاو نحترموها ونعطيوها حقها خصنا نتصنتوا ليها. حنا اليوم تصنتنا لفاطمه، عطاتنا غير شويه من الحياه ديالها. اما الا بغينا نتصنتوا لفاطمه خصنا ليها 4 ايام ولا 5 ايام وما نساليوش. ياك السي بيدرو؟ وحتى انت دازت عندك واحد الفتره ديال من ذاك الفراكاسو كما كيقولوا، ديال يعني مشات لك الفلوس النوبه الاولى، ومشات لك الشركه الثانيه، ومشات لك الشركه الثالثه، وخدمتي اجير، وعاود من خدمتي اجير عاود خدمتي ثاني اجير، وعاود تصاحبتي مع دوك الناس وطلعتيهم حتى طلعوا وانت باقي كتاجير. يعني هما كاملين طلعوا ولاو شركات معروفه على الصعيد العالمي، وسي بيدرو كان باقي مسكين كيتسنى الفرصه ديالو. امتى سي بيدرو تعطاتك الفرصه ديالك وبديتي في النجاح؟ هذه نقطه مهمه بزاف سي بيدرو. J'ai pas compris le dernier. Oui. Cuando empezaste a tener la base de una empresa equilibrada y ya empezando a recuperar, porque después de mucho fracaso, engaño, sé que te ha engañado mucha gente, pero al final empezaste tu vida empresarial como el principio del mejor. Oui, l'expérience que j'ai
acquis au Maroc m'a servi quand je suis venu en Espagne. En Espagne, à cette époque-là, on ne pouvait pas faire d'importation de matériel d'occasion. Moi, j'avais travaillé beaucoup sur le matériel au Maroc. Je connaissais donc beaucoup de gens dans différents pays et ça m'a permis de commencer le premier à importer du matériel ici. Et c'est ce qui m'a permis de monter et de connaître beaucoup de pays. ومن بعد سي بيدرو يعني بديتي كتخدم على النيفيل انترناسيونال نو؟ International. J'ai fait plus de 62 pays pour travailler. يعني معدات ديال اليمين، ديال المعدات ديال لي- المناجم بالعربية. Surtout les mines. Oui. اليمين ويعني معدات الحفر تو Non, à ciel ouvert, اسيل يعني qui, جميع. qui demande de très gros matériel et beaucoup d'expérience. خدمتي في العالم كامل في لو موند تو الموند Oui. Sauf l'Australie. سوف استراليا. Alors, vous êtes comme moi, hein, Vous connaissez l'Australie? partout. هو ما اللي ما كانش. اللي ما وصلش لها استراليا، ما وصلش لها سي بيدرو، وصلت لها لا فاطمه، مشات حتى لاستراليا. حكى لنا شويه على الاسترالي. والشينوا والجابون العالم كامل. Mais j'ai vendu Madame du Palmer. matériel en Australie, hein, اه وي. sans y aller. Ils sont un peu. Je sais pas comment le Ils sont dire, très ils sont- durs pour faire Ouais, les ouais. affaires. C'est ça que je voulais dire. Ouais. C'est un peu. Surtout avec les étrangers, hein. Oui. Ouh, ils sont vraiment. اذا لاله فاطمه والسي بيدرو اصدقاء البرنامج عبروا لنا على كيفاش بداو ووصلوا للمرحله ديال ديال العطاء ديالهم، ملي تقريبا بعد 30 سنه كل واحد، بعد 20 سنه كل واحد، كانت مدرسه كبيره دازوا منها. يعني كارير كما كيقولوا لي فرونسي. لا انا عملت يعني مع الراجل الاولاني عملت نتيجه مزيانه في طنجه. في شريت السير. ديور، شريت يعني ماديا. ماديا شريت ديور، شريت واحد كافي سنترال في السوق الداخلي اللي كتعرف طنجه. اها ديك شارع فاس ملي كتعود مع شارع فاس شحال هذه كانت واحد المرة تما كتعدل ديك الشلالات ديال القصب. هذاك الارض كامله حتى القاع ديال شارع فاس كامل كان ديالنا. لانك اشتغلتي فيه وخدمتوا فيه. اش خدمتوا فيه، ضربتوا فيه، هذاك الشيء قلت 30 عام ديال الاشتغال دخلتوا وبديتوا كتنتجوا. جوج د الديور في الحومد بنيدر، الدار في بلاصه طورو تبارك الله. والدار في كاستيا. هذا من الاشتغال ديال الحق. واحد المراه اللي ما قرات لا في المدرسه لا في كليه لا في حق جامعه. النهار اللي خرجت هيدا اللي لابسه عليا. علاش؟ رجعنا عند العدل قال لك قلت له يعطيني حقي. قال له عمرها ما خدمت. هذا الراجل قال له لا سيدي عمرها ما خدمت. قلت له خير الله يخليك سيدي الله يطول لك في عمرك اعطيني حتى نغدا. لا غدا جبت له تصاور سيبتهم له قلت له لا عمري ما خدمت شكون هي هذه. جا القاضي شاف فيه قال له ما كتحشمش اقليد الدين. قال له انت شريف، انت كتقول انت شريف، منين انت شريف؟ قلت له شوف اسيدي حنا عندنا 3 د الاولاد، ما يدي هو ما ندي انا، داكشي كلشي يبقى في سميه د ولادنا. فعلا هيدا كان بقى داكشي تكتب في سميه د الاولاد، والولاد عندي انا، الولاد ديتهم انا. من بعد بقى كيدوخهم وهذا وداهم مع ما كانوش كيهضروا العربيه مزيان، غير الانجليزيه انا كديهم باش كيتعلموا العربيه، ما كيعرفوش العربيه. يعني بقات عندك معاناه مع الرجال، مع الرجال من الاول ملي تزوجتي بنت 12 عام. هذا هو اللي بنت 7 سنين، بنت 12 عام، 12 عام، 13 13 عام كان عندي الولد هذاك السيد اللي الاولي. تزوج بك كتظني انت حبيبك ولا عمك؟ لا عمي عمك. جامي اكسبتي كوم ماريي. وي جامي. البارح كان عمي واليوم راجلي، ما سي با بوسيبل. فهمتي؟ راه ملاين هذا دخلت من مدرسه داخليه في الرباط باش يتعلموا العربيه، حيت كيهضروا غير الانجليزيه. مشيتي انت ديك الساعه لامريكا
فاش خليتيهم؟ خليت ديك صافي مشيتي الانجليزه اللي مربيه اللي كانت معايا كتمشي مشيتي تطلل لأمريكا. عليهم ملي كيكون عندهم الكونجي كتجيبهم عندها وديك الشيء جاباهم ملي كنت انا في امريكا جاباهم دوخ لهم راسهم وهادي وداهم صدق بعد ديك الشيء كامل شي كتبوا لنا نسابو شي كتبوا لنا المرا ديالو شي كتبوا انت لنا عاودتي بديتي حياتك من جديد. ديجا انا الحوايج ديالي والذهب ديالي وديك الشيء اللي عندي كامل سمحت في كل شيء خرجت باللي عندي واخ حنا دابا المهم عندنا هي ديك المرحله الاخرى دائما، يعني هذاك الشيء حسبناه كما قلتي الله فاطمه مع المعاناه ديالك. حنا دابا بغينا نطوى هذاك الماضي ندويو على من بعد المعاناه وقت النجاح ديالك ملي درتي حياه جديده وصلتي الاوج ديال العطاء ديالك وملي وليتي مديره. هذا الشيء ملي تحررتي ياك هادشي اللي كاين. ملي تحررت يعني هذا هو اللي بغيت نعرف انا والمشاهدين ملي تا هما تحررت. يعرفوا بان لا فاطمه ملي تليبرات ملي ولات ليبر عاد نجحت، عاد نجحت لانه من بعد الليبرتي عاد كيكون نجاح. ولا فاطمه حتى تليبرات عاد مشات لامريكا ومشات لالمانيا ومشات للعالم كامل وعاد نجحت وعاد اعترفوا بها وعاد ولاو كيكتبوا على فاطمه في لي جورنال في لي جورنو ديال انجلترا يعني في الانجليز وفي امريكا كتبوا عليها في لي جورنو في فرنسا كتبوا عليها في بوينوس وفي ايرس اسبانيا كتبوا عليها وفي البرتغال بوينوس ايرس في الارجنتين باسكو الرينجلين حتى واحد ما كيهضرش اسبانيولا بزز مني نترجم على كل شيء نترجم على الباترون نترجم على السكرتاري نترجم على هذا دابا الساعه فاطمه بليز كان يو هيلب يس فاطمه بليز كان يو هيلب اس يعني كنت يعني الترجمه ديالهم انا اللي كنت كنفك لهم هذا الانتربريت الانتربريت يعني السيده الوحيده اللي ما قراتش وكانت في السيرك وبدات هي اللي ولات ترجمانه. يا عجابه يا دنيا. داك السي بيدرو كيضحك. هذا هو المهم وهذا هو اللي بتاكد لكم الجمهور الكريم بانه الكلام ديال اللي قالوا الناس قبل منهم هو المدرسه الحياه راه صحيحه ويلا تاكدت منها اول مره. كنت اتاكد بان مدرسه الحياه راه كاينه وموجوده كتطيح كتهدي بالحق وكتطلع الا كان عندك الرغبه والقوه والاستمرار والعمل. حتى بيدرو هذا هو نفس النقطه عندكم. حتى هو حتى تسهرس مسكين يعني مشات لي فلوسه في المارشي الاول مشى المارشي الجوج ومشى المارشي الثالث واحد سرقوا واحد ولكن بيدرو امتى ارتاح هو النهار اللي تحرر خرج للعالميه ولكن المدرسه كانت ديالو هي المغرب. يعني نفعاته المدرسه المغربيه ونفعاته هذاك الشيء كل شيء راه مزيان في الصف الاخير رجع ليه مزيان. سي بيدرو بغينا يحكي لنا على العالميه على cuando empezaste a trabajar a nivel internacional, ¿cómo sentiste que hubo algún recuerdos del pasado que te marca o te pone obstáculos? En francés se puedes. Obstáculo no, pero ayuda sí, porque j'étais bien en avance par rapport aux entrepreneurs espagnols. J'avais l'avantage de connaître le matériel et l'avantage de connaître les chantiers. Alors je pouvais être à la fois vendeur de ces gens-là et leur enseigner certaines méthodes de travail. C'est pour ça que j'ai été bien reçu ici. Au Maroc, j'étais bien reçu par quelques-uns. Quand elle dit qu'elle ne savait ni lire ni écrire parce qu'elle n'avait pas été à l'école, je souriais parce que Nzblasa Haja Omar ne savait pas lire. Lotfi ne savait pas lire. Ils ont réussi, ils ont été archi-millionnaires. Par contre, j'avais un ami qui était ingénieur, un Marocain, très bon ami, qui ne réussissait pas à monter. Je lui ai dit une fois en plaisantant, je lui ai dit, tu sais pourquoi tu ne réussis pas dans la vie? Je dis, parce que tu es ingénieur et tu fais trop de calculs. Tu sais les risques que tu prends et tu as peur, tu freines. Je dis alors que Haja Omar ou Lotfi, ils ne prennent pas ces calculs et ils foncent. Et devant chaque obstacle, ils trouvent la solution. Et c'est pour ça qu'ils avancent. Par exemple, une fois à Lotfi, j'avais dit, n'achète pas telle machine parce que tu n'auras plus l'emploi. Tu vas avoir l'emploi pour ce chantier.
qui est un peu spécial, mais après tu ne l'auras plus. Il dit, eh bien après, quand je ne l'aurai pas, je chercherai du travail pour elle. Tandis que si je ne l'ai pas, je ne chercherai pas de travail pour elle. Il a raison. Il avait raison. À Lotwy, quand il venait me rendre visite pour me demander le prix de matériel, je ne sais pas si je t'ai raconté, il avait une montre pas très jolie. Et je lui ai dit, là, avec la montre que tu as, tu viens me demander le prix du matériel. Et 11 ans après, quand il était déjà riche, il dit à un de ses ingénieurs, il dit, tu sais ce qu'il m'a dit, monsieur Vizcaíno? Il y a 11 ans de ça, qu'avec la montre que j'avais, je n'allais pas acheter du matériel. عجيب. لالا فاطمة، قبل ما نستمعوا بعد شوية بالموسيقى اللي غتكون إن شاء الله هدية لينا ليكم، بغيتك تعطيني شي شوية. ما تكلمناش بزاف على المغرب في العودة ديالك، يعني ملي نجحتي في السيرك وليتي مديرة ورئيسة ديال المجموعة وليتي باترون، وملي تحررتي، لأنه قلتي بزاف خطرات تحررت عاد نجحت. على عودتك للمغرب. لا معاونة. لا لأنه في المغرب زعما واش عمرك داروا لك شي تكريم في المغرب ولا تفكروك ولا حتى ما كيعرفوكش؟ لا ما كيعرفونيش، ما كيعرفني حتى واحد. لا داكشي ما كان. وانت هاد الحاجه خدمت في المغرب، خدمت انا قلت لك خدمنا في القصر ديال الملك. لا انا كندوي مع الببليك، لا كندوي مع الببليك يعني على الجمهور. حنا نمشيو لا الجمهور لا مع المغرب عمري ما. هذاك الشيء علاش ما عرفكش؟ لا عمري ما خدمت في المغرب انا. وحنا اليوم ملي كنت صغيره هي كان عندي 8 سنين هذاك ولا 9 سنين هي. حنا هذه هي الفرصه. مي ابخي سيتي خدمنا محمد السادس محمد الخامس الله يرحمه. في الكامبو د مرشاني اللي كتعرف طنجة. اييه هذيك اول مره اللي جا الملك لطنجة. وخدمنا له في كندير الفوتبول ديال طنجة. وما خلاونيش ندخل. ممنوع ننسى. مشينا كنجريو قطعوا لي الشعر كامل، ردوه لي قصيصر وهذا، وعملت السروال طويل وعملت قميصيتا وعملت هذا ودخلت خدمت معاهم. ما كانوش اللي كيسمحوا للنساء. ما كانش كيسمحوا للنساء. غادي نعاودوا نتحولوا باش نسمعوا شويه ديال الموسيقى اللي كنهدي الاصدقاء ديال البرنامج وديال ضيوف البرنامج. غادي نحاولوا نسلطوا شويه ديال الموسيقى ونشوفوا بعض الصور ديال المغرب.
نعودوا هاد الخطره غادي ان شاء الله غادي يعني اخر المحطه من هذا البرنامج بغينا ناخذوا العبره. احنا خدينا العبره، كنا غنكونوا متفقين بان مدرسه الحياه هي مهمه بزاف، ماشي غير المعاهد ولا الجامعات ولا الكليات اللي كيكونوا رجالات وما كيكونوش. يعني احنا تاكدنا وكان عندنا احنا خير دليل هما السي بيدرو بيسكاينو ولا فاطمه بوستا. ولكن انا هاد الخطره بغيت لا فاطمه نسولها واحد السؤال مهم بزاف، لانه كنظن بان جميع الفنانه ولا الرياضيين القدامى او اي رياضي كيحس بواحد النقص ولا شي حاجه بغى يعطيها للجمهور ولكن ما كيكونش التواصل. لاله فاطمه اليوم شنو بغيتي تقولي للشعب المغربي ولا الجمهور المغربي ولا الناس باش يعرفوك مزيان؟ اشنو اللي كتطلبي انت من الشعب المغربي؟ واش مش نقولك لا، كنطلب من الشعب المغربي يكون يقدرك يقدر ويعترف بك ويعترف بيا. وتال زيد مثلت المغرب في العالم كامل وكافحت على المغرب مع المقاومه. هذه هي اللي بغينا نسولك عليها. لاله فاطمه كنتي في المقاومه. وانت يا لاله فاطمه المعلومات ديالي هنا في الكتاب هو انك كنتي كتجيبي السلاح من الانجليز لفرنسا ومن فرنسا كيدوز السلاح للمغرب. فرنسا كنعطيوه من عبد الرحمن نقاي الله يرحمه. عبد الرحمن نقاي كيدفعون واحد السيد مسمي بابا علي في كازا. بابا علي ما كنعرفوش، عبد الرحمن كنعرفو. وعندي لا كارافان. احنا عندنا لا كارافان اللي كنسافروا بها. ايوا في اللور عندي البيت ديال العيال 3 الفراشات وتحت منهم خاوي. كديري السلاح تما. كتعرف في لندن كاين السكن هاند ديال الحوانت ديال السكن هاند كيبيعوا الفراده، كيبيعوا الكلاطات، كيبيعوا. كنجمعوا الفلوس مع بعضياتنا وكنجمعوا ديك الشيء وكنشريوه في لندن. وكنجيو باريس، كنجي سيرك ديفير باريس كل شتوى كنخدموا في باريس في سيرك ديفير. كنحشيهم تحت الفراش العيال ونغطيهم بطانيات وهذا وتصاور السيركم ترشي فوق منهم باش ما كيدخلوا هذا الشيء اللي دوان كيفتشوا كيشوفوا وزيد السيرك سي بون لي فوتو ما نعرف شنو كيشوفوا التصاور يشوفوا صافي ما كيزيدوش يهضروا معانا. كنجيبوهم باريس كنعطيوه واحد السيد انا قلت لك عبد الرحمن نقاي. عبد الرحمن نقاي كينزلوا عند خالد بابا. خالد بابا مجوج بفرنساويه. لا خالد بابا كنتي مجوج بالفرنساويه عنده 20 العواول معاها وعاطينا الدار على برا ديال باريس. وعنده واحد الجرده كبيره وفيها لاكاف. ديك السنح كيجي كينزل في ديك لاكاف. من ديك لاكاف عاد كيدفع كيجي بابا علي كيدير الماء. نهضر avec monsieur Pedro تكلمي معاه بالفرنسيه يعني السلاح اللي كتجيبوه من الانجليز. لا هو كيفهم. لا يفهم ولكن شويه بعض الكلمات شويه On a amené des armes de l'Angleterre parce que c'est facile à acheter à Londres. Oui. Vous savez, partout il y a des. Alors on a amené, comme j'avais une caravane, le cirque c'est normal, on a toujours une caravane, on travaille, on voyage avec les caravanes et tout ça. Et j'avais 3 enfants. Derrière, en dessous, le lit c'est vide. Alors on achète des armements, on le met en dessous le vide, le lit les petits. On arrive de l'Angleterre à France, à la douane, qu'est-ce que vous avez déclaré? On n'a rien déclaré, nous sommes des artistes, je ne sais pas quoi, ils lèvent comme ça, il y a des photos partout, des artistes, je ne sais pas, vous êtes bien, où est-ce que vous allez travailler, je ne sais pas quoi. J'ai dit oui, on va au cirque d'hiver et tout ça. Alors là, apparaît, il y a un homme qui vient prendre ça, et le donne à quelqu'un d'autre, et après il le renvoie au Maroc. يعني لاله فاطمه راها شاركت في المقاومه وبالكبير، يعني كانت كتدخل السلاح للمغرب باش يستقل المغرب. Et de l'argent aussi. ولارجون حتى الفلوس كانوا كيعاونوا بها الخلايا اللي كانت كتنشط مع جيش التحرير. سي بيدرو بغينا نسولوك قبل ما ننتهوا لان الوقت ما بقاش ما كيرحمش، الوقت ما رحمناش، كنا نتمناو نزيدوا اكثر. بغيت نسولك انت على شنو اللي بغيتي تقول للمغرب ولي ماروكان، شنو تقول لهم؟ Que tous
ne devrait pas immigrer. Il ferait mieux de faire un effort pour aider le Maroc au lieu de partir et gagner de l'argent facilement. مهم. Parce que beaucoup de gens préparés partent dans d'autres pays au lieu de travailler dans leur pays. غادي مفهومه لانه حنا هاد الناس كنتصنتوا لهم النصائح ديالهم. هاد الناس حنا كنعطيهم القيمه اللي كيستاهلوها. هذاك الشيء علاش كنعرضوا عليهم يجوا عندنا لانه هما السند ديالنا الفكري. صح. كنرجعوا لهاد الناس اللي هما كبر منا ب 30 عام و40 عام اللي عندهم تجارب ديال الحياه باش يعطونا نصائح ويعطونا قيم ويعطونا كيفاش نتمشوا با يعني بالخطوه. اليوم ما بقاش عندنا بزاف الوقت ولكن بغيت لاله فاطمه باش نختموا الا عندك شي نداء لمن بغيتي تعطي النداء ديالك. سيدنا الله ينصرو، سيدنا جلالة الملك محمد السادس. جلالة الملك محمد السادس، اها الله يطول في عمره والله ينصرو، امين امين يعطينا الحقوق ديالنا، بحال شي يوقف يعترفوا معنا بك. الحقوق ديالنا. يعني احنا في الخارج كان حياتنا كامله احنا في الخارج ما عندناش الحق نشبروا التقاعد هنايا حتى شي موطع. باسبورت مغربي ما عندنا حق نشبروا تقاعد حتى موطع. انت بقيتي عندك باسبور مغربي من ديك الساعه؟ لا بدلتو، كان عندي باسبور اسبانيول. عطاك باسبور اسبانيول؟ ايوا كان عندي باسبور اسبانيول من اول زمان، عندي باسبور اسبانيول. لانك ساعة اللي بدا ساعة اللي بدا هاد المشاكل ما بين المغرب وهذا بدلت في القنصل عند فاطمة الزهراء بنت مولاي عبد العزيز، اول سفير اللي غادي تفتح في المغرب في اوروبا. فاطمة الزهراء بنت مولاي عبد العزيز وعبد الرحمن انقاي. ولكن مازال لا فاطمه كتحسي براسك مغربيه 100%. هذا هو المهم. انا 100%. هذا الشيء علاش انا مغربيه. كطالبي سيدنا جلاله الملك يعترفوا ويديروا لك واحد الاعتراف ويديروا لك يعني هذا ماشي. انا كنقول الشعب المغربي خصو يعرفك والسلطات تقدرك. هذا هو المهم اللي كاين. خصنا نقدروا اي واحد داز عنده واحد تاريخ، دازت عنده واحد المراحل في الحياه ديالو يمكن تعلموا منها. كاينه واحد الحاجه تقبضت في باريس. كنا خدامين مع ايديت بياف في اولمبيا في باريس. كنعملوا لا فينال عندنا ديك الساعه لي باسبور اسبانيول. لا فينال يعني لا فينال ما كيساليو سبيكتاكل، كنخرجوا لي زارتيست كاملين باش كنقولوا الجمهور بسلامه. ديما كندخلوا بلي درابو اسبانيول، كنشيروا ببنديره اسبانيول. واحد النهار هاوت من باربيس وكنجبر واحد البنديره صغيره ديال المغرب تما في باربيس. بنديره يعني الرايه الرايه مغربيه صغيره في جيت انا قلت له بيع لي الله يخليك. قال لي علاش غتعمل بها؟ قلت له بيع لي انا محتاجه فيها. قال لي غير ديها كادو. ديتها. هذاك النهار غادي غنخرج في فينالي غنخرج برايات المغرب. برايات المغرب. ما جيت نخرج من لاسين حتى قبضوني البوليس. فرنسا 48 ساعه وانا في كوميساريه في باريس. اش كيسولك يقول لك علاش هز الرايه المغرب؟ قال لي كومون سا سفي كي فوز ايت اسبانيول اي فوز افي انلفي لو درابو اسبانيول. قلت له نو جو سوي با اسبانيول جو سوي ماروكان. Le sang qui court dans mes veins, c'est marocain. Mais non, vous avez un passeport espagnol. Oui, les papiers sont espagnols, mais pas moi. لان هي ما عندهاش. هاد الناس اللي كنتكلموا على واحد الفتره من التاريخ اللي كانت فيه الجنوب ديال المغرب كانت استعمروا اسبانيا والشمال ديال المغرب اسبانيا والوسط كانت فرنسا. فلهذا هي فاش تزادت اسبانيولا، زادت اسبانيه بالجنسيه اسبانيه لانه سيدي فني كان ديك الساعه الرايه ديال اسبانيا. فلهذا هي عندها الوراق بلا ما تعرفهم وبلا ما هي تشعر بهم. كانوا عندها بالنسبه لها اوراق، اما هي مغربيه وبقات كتقول انا مغربيه 100%. ما بقى لنا الا نودعكم للاسبوع الماجي ان شاء الله. كنشكروا غاري بورنيت وعلى خوسي مانويل إرنانديز اللي هما داروا جميع الترتيبات يعني في الطاقم التقني. وكنشكروا لاله فاطمه بوسته اللي جات عندنا اليوم وعمرت علينا، يعني عطاتنا افكارها وعطاتنا معلوماتها. والسي بيدرو حتى هو اللي عطانا واحد النبذه على الحياه ديالو اللي يمكن نتعلموا منها 100%. غادي يتعلمنا لا هي ولا هي ديال فاطمه. والى اللقاء الى الاسبوع القادم وشكرا.